الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كنا تكلمنا في الحلقة التالية على المشاكل تاع السمنة، وتكلمنا بلي ننجمو ان شاء الله نحاولوا ما ندخلوش في باب هذه السمنة. ولا كنا شوية سمان اسكو كاين اسكو يا دي بوسيبيليتي باش نحيو علينا شويه من هاد الكيلويات هادو اللي راهم غابديننا. اسكو كاين اسكو يا دي سوليوشن سون باسي بار دي ريجيم، parce que la plupart des jeunes, la plupart des jeunes filles, et même éventuellement des adultes كبار وهادي ماذا بهم يحبوا كامل la première intention باش يهود في الميزان يبان له يعمل ريجيم. الريجيم اللي ما يكونش suivi par un spécialiste, par un nutritionniste, il faut éviter. لأن احنا بالتجربة شفنا باللي 90% 90% des patients qui font des régimes tout seuls يعملوا des régimes يحاول يشوف في انترنت، يشوف في الكتوبة، يعمل اون ريفي ويشوف ويتبع يسيبو دي ريجيم، نسيبو في انترنت. ادخل دوك تسيب دي ريجيم يطيحوا لك 15 كيلو في الشهر، يطيحوا لك 10 كيلو في الشهر. فوالا دونك اي تمتم تعجبهم الدعوه، تعجبهم يسون امبالي سي انتريسون تري بيان. هو تمتم يطلع على حسابي يقول لك ودي دوك في شهرين نطيح لك انا 30 كيلو وكملت. الوغ نصيحه éviter parce que les études بينوا بلي 90% des patients اللي يتبعوا الريجيم بوحدهم كامل هادو 90% يعاودوا كي يكملوا الريجيم يعملوا الريجيم pendant 2 semaines 3 semaines، صحيح فيهم يقعد 4 semaines كامل ils vont lâcher et puis واش يصرى يعاودوا يطلعوا في الميزان، يطلعوا يوليو يطلعوا اكثر من اللي كانوا في الاول. هذا سي سكون ابل ليفي يويو. علاش ما ينجموش لهادو لي ريجيم؟ باسكو لا بلوبار دو طون سي دي ريجيم كي سون سي دي ريجيم دراكونيان، حنا نسميهم ريستريكت، يعني صعب بزاف. اولا يسون ديزيكيليبري، الجسم تاعنا يسوفري معاهم، يحرم راسو ينجم يعيش افيك اون بوتيت اسيت يعمل فيها حبه زروديه وكلاته تاع الجلبانات ويبان له هذا هو الريجيم. صعب راه يتبعوه. كاين دي ريجيم شفناهم يعملوا ياكل غير لا سوب يسميوها لا سوب اشو. كاين دي ريجيم ياكل لك غير ان بو دياورت وتفاحه في الليل. فوالا سي دي ريجيم يتبعوهم. كاين دي ريجيم شفنا ميم دي ريجيم امر عجيب، دي ريجيم كاين بنات بداو يشربوا جوسكا 8 à 10 لتر دو بار جور، يشرب 10 لتر. امر اللي بنادم كي يسمع هادو يدوخ. سي با نورمال. الجسم تاعنا يحتاج من كل شيء. ان ريجيم il doit être équilibré باش ينجح. كي يكون ديزيكيليبري تعيش بالماء مستحيل. وكاين اللي تبعوا هادو اتونسيون، كاين تبع شفناهم اون اوروب يا دي سونتين دو ميلي عملوا هذا الريجيم مثلا تاع الماء. مي اسكو صراو مشاكل كبار. يا ميم با كيلكو موا وحده كانت تشرب وحده. ومانون جينيرال هادو نمد لكم هذا المثال تاع الريجيم تاع الماء، يشربوا 8 à 10 لتر بار جو، عندهم 5 لتر الصباح 5 لتر العشيه. نسات باش تشرب 5 لتر الصباح، مشات لخدمتها كي جات على 12 ونص الوحده طاحت تشرب في هذيك الجيريكان الاولى، تشرب فرصات على راسها. اون ليسباس دون اور كملت دوك لي 5 لتر دو 4 لتر اكزاكتومون. une heure et demie après اللي شربت هذاك الجيريكان تاع الماء، المراه طاحت سكرت. راجلها حب ينوضها ما حبتش تنوض، زقال الصامي ورفدوها عباوها، طاحت في الكوما. اون جورني ابري كانت ميته. اسم صرا لها ان لودام سيريبرال. سي لودام سيريبرال صافي دير الراس تعمر بالماء. الله يلطف. سي دي ريجيم اتونسيون لي ريجيم Soupachou, elle a fait 200 à 300 morts
aux États-Unis. Les régimes, il faut qu'ils soient suivis par des spécialistes. Voilà. إن شاء الله في الحلقة القادمة نتكلموا على كيفاش نعملوا. On va essayer de voir comment perdre du poids, Inch'Allah. Surtout, je parle de les gens qui ont un surpoids, juste un surpoids. Il y a des petites solutions. Inch'Allah, نشوفهم كيفاش نهودوا غير بشويه بلا ما ندخلوا في هذه البيبان اللي صعاب بزاف. ونشكركم على الاستماع والسلام عليكم.